إلهي ألبستني الخطايا ثوب مذلتي وجلل التباعد منك لباس مسكنتي وأموت قلبي عظيم جنايتي فأحيه بتوبة منك يا أملي وبغيتي ويا صالي ومنيتي فوعزتك ما أجد لذنوبي سواك غافرا ولا أرى لكسري غيرك جابرا وقد خذعتم بالإنابة إليك وأنوت بالاستكانة لديك فإن طردتني من بابك فبمن ألوذ إن رددتني عن جنابك فبمن أعوذ فأصفهم من خجلتي وافتضاحي وولهفهم من سوء عملي واجتراحي أسألك يا غافر الذنب الكبير ويا جابر العزم الكثير أن تهب لي موبقات الجرائر وتستر علي فاضحات السرائر ولا تخلي في مشهد القيامة من برد عصبك وغفرك ولا تعرني من جميل صفحك وسترك إلهي ظلل على ذنوبي غمام رحمتك وأرسل على عيوبي سحاب رأفتك إلهي هل يرجع العبد الآبق إلا إلى مولاه هل يجيره من سخطه أحد سواه إلهي إلهي إن
لك العصبان حصات هرزان إلهي بقدرتك علي صب علي وبحلمك أن اعفو عني وبعلمك بي ارفق بي إلهي فقلت توبوا إلى الله توبة نصوحا فما عذر من أوصل دخول الباب بعد فتحه قبح الذنب من عبدك فليحسن العفو من عندك إلهي ما أنا بأول من أصاب فصبت عليه وتعرض لمعروفك فجدت علي يا مجيب المضطر يا مجيب المضطر يا كاشف الضر يا عظيم البر يا أليما بما في السر يا جميل السر استشفعتم بجودك وكرمك يا إلهي وتوسلتم بجنوبك وترحمك لديك فاستجب دعائي ولا تخيب فيك رجائي وتقبل توبتي وكفر خطيئتي بمنك ورحمتك يا